السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى ان انتم تكونوا في احسن حال. شايفين دول الكتاكيت بتوعنا الصغننين اللي احنا كنا حاطينهم في العشة مع بعض. انا ما سبتهمش هناك كتير، هما فضلوا لحد ما كملوا بالظبط 6 ايام او 7 ايام وبعدين خرجتهم. انا عايزة جاية النهاردة عشان اقولك ازاي تخرجي الطيور بتاعتك من مكان لمكان تاني من غير ما يجيلهم اي مشاكل ولا اي امراض. آه، ناس كتير قوي بتبقى مربية حاجات حلوة وفي المكان وجميلة، وبعدين المكان يضيق عليها فتقوم تنقلها، تتفاجئ ان الطيور بتاعتها عيت وانها جات لها مشاكل صحية كتير، وممكن كمان لا قدر الله تموت منك وتبقى يعني خسارة كبيرة، فتحزني وتزعلي عليها. فانا النهاردة هقولك شوية حاجات هنعملهم مع بعض واحدة واحدة، على اساس ان احنا ازاي نخلي الطيور لما نقلها من مكان لمكان ما تتأثرش ولا يجرى لها اي حاجة. طبعا المكان اللي انا نقلتهم فيه ده اللي كان فيه الفراخ البيضة، لو كنت اللي متابع معايا في الفيديوهات اللي فاتت كنت مربية فيه الفراخ. طبعا انا ما نقلتهمش كده على طول عليه، انا كنسته كويس ونضفته وطهرته بفينيك. بتجيبي حبة شوية فينيك كده وتحطيهم على جردل المية وترشي الأرضية وتسيبيها يومين 3. وبعدين حطيت الجير زي ما انت شايفة كده، الجير ده رشيته قبل ده كله قبل ما اطلع الفراخ هنا. علشان بقى تبدأي تطلعي اي طيور من مكان لمكان، لازم اهم حاجة قبليها بفترة تبدأي تديهم حاجات ترفع المناعة، يعني تحاولي ترفعي مناعتهم من ناحية الأكل. وكمان أهم حاجة برضو تهتمي بفرق درجات الحرارة. يعني بالنسبة للمكان ده، إنه المكان اللي كانوا فيه كان ضيق وكان فيه لمبة، لكن المكان ده واسع وكبير. فأنا عملت إيه؟ أول حاجة طفيت اللمبة وحاولت أفتح كل الشبابيك اللي كانت في العشة ومنافذ التهوية، بحيث تبقى درجة حرارتها زي درجة حرارة الأوضة دي. وبعدين فتحت الباب شوية شوية، وبعدين سبتهم لحد لما حسيت ان هما احط ايدي في جوه المكان الاقيه نفس درجة حرارة الأوضة من بره. ما يبقاش المكان اللي هما فيه دافي وتقومي نقلهم مرة واحدة على مكان تاني واسع هوا في طيارات. وبرضو الأوضة دي أنا مقفلاها كويس وقفلت الشبابيك وقفلت الباب، على أساس لما يطلعوا فيها ما يلاقوش تيار هوا يقابلهم. وعلى الأقل أول يوم أو أول يومين في المكان اللي هم فيه ما يكونش فيه تيارات هوا خالص. فأهم حاجة في البداية هي تنظيم درجات الحرارة، اللي انتي ما تحطوش من مكان سخن لمكان بارد وتقومي مطلعاه مرة واحدة، أو من مكان مقفل لمكان مفتوح. ده هو اللي بيعمل المشكلة الكبيرة. لا انا فتحت العشة، قفلت الأوضة كلها، الشبابيك اللي فيها هي فيها شباكين وباب قفلتهم، فتحت العشة وفتحتها وهويتها وخليتهم يخرجوا واحدة واحدة، وبدأت أخرجهم بإيدي كده حبة حبة لحد لما خرجوا. طبعا أنا وقتها معرفتش أصور، ولكن أنا حاولت أصور لكم دلوقتي موضوع إزاي تنقليهم من مكان لمكان. طيب قبل بقى ما انقلهم وقبل ما افكر ان انا انقلهم، لازم اكون مخليه صحتهم كويسة. ازاي؟ لازم تكوني مدياهم حاجات تخلي صحتهم حلوة. ايه هي الحاجات دي؟ اهم حاجة وافضل حاجة رفع المناعة. ان انا اديهم رفع مناعة. رفع المناعة ممكن يكون طبيعي وممكن يكون اشتريه دواء من الصيدلية. فرفع المناعة الطبيعي ان احنا بنحط لهم خلطة البصل والثوم والليمون لمدة 3 ايام قبل ما اخرجهم وقبل ما اغير لهم المكان، على اساس تبقى صحتهم حلوة وقوية. ورفع المناعة التاني اللي هو الكيماوي او اللي انا هشتريه من الصيدلية، انا بفضل ودايما بستخدم رفع مناعة بشري عفوا، اللي هو اسمه اميولنت. اميولنت رفع مناعة بشري من الصيدلية. هو غالي شوية، يعني الشريط ب17 جنيه، بس انت مش تستخدمي الشريط كله. يعني هحط 3 مرات على 3 ايام. بحط الكبسولة على السقاية الكبيرة اللي هي 4 لتر و6 لتر ديت. بتفضل قدامهم فترة طويلة على أساس إن جسمهم يكون قوي ويقدر يتحمل
اذا حصل لا قدر الله برد او اي حاجة، يبقى سهل ان انت تعالجيها، ولو عالجتيها يجيب معاكي نتيجة، لان الكتكوت صحته حلوة ومناعته قوية. يبقى عرفتي بقى ازاي انت تحافظي على صحة الكتكوت بتاعك قبل ما تخرجيه، وكمان بعد ما يخرج تستمري على رفع المناعة كمان 3 ايام. الشريط ده انا حبيت اوريكي اهو، الشريط ده رفع المناعة، اللي هو اللي انا بجيبه من الصيدلية علشان لو عايزة تاخدي اسمه، عشان يبقى واضح قدام الكاميرا. اميولانت، الشريط ده ب17 جنيه، بيكفيكي كتير وبيقعد فترة طويلة يعني. بتحطي كبسولة واحدة على سقاية المية الكبيرة لمدة 3 ايام قبل ما افكر انقلهم. ومش بس دوت، انا بحط لهم بقى على الاكل بصل وتوم وليمون، الخلطة بتاعتنا اللي كلنا عارفينها. الخلطة ديت بصراحة مفعولها مفعول السحر، يعني قوية جدا جدا جدا. كلنا عارفين التوم وفوائده والبصل. انت عارفة، انا بعد فترة كده بعوده بان انا اخرط البصل ده وارميه في الارض وهم يجوا ياكلوا منه، لان يعني البصل والثوم بالذات للطيور حاجة صحية جدا جدا جدا، بتقوي مناعتهم وبتجيب نتيجة سبحان الله مع الطيور بسرعة أكتر من البني آدمين. يعني كتير يقولوا التوم حلو واستعملوا توم ومش عارف ايه، هم عشان جداد على المكان خايفين. فاحنا بنستعمل التوم بس بياخد وقت عبال ما يجيب معاكي نتيجة، ولكن مع الطيور بيجيب نتيجة بسرعة جدا. ما شاء الله، هم يعني متعودين عليه من وهم صغيرين. يعني انا من بعد اليوم الخامس ببدأ ادي بصل وتوم وليمون، علشان كده هم بمجرد ما بيشوفوه بيحبوه قوي. مش بدي كل يوم، كل يومين اعمل الخلطة دي، ده كده يعني كتحصين. لكن قبل ما اما اكون في حاجة يعني مرض خايفة منه، حاجة زي كده، مثلا نقلتهم من مكان لمكان وخايفة يجيلهم برد، فبديهم 3 ايام متواصلين مع بعض، 3 ايام ورا بعض. وبعد ما اخرجهم افضل اديهم كمان 3 ايام الرفع المناعة والخلطة ديت على الاكل. شايفين ما شاء الله الكتاكيت حلوين والله اكبر، مفيهمش اي مشاكل، ماشيين زي الفل. في ناس بتقلها انه الكتاكيت كده في الوزن ده، لا ده صغيرين، لا مش عارف ايه. لا، هي الكتاكيت البلدي مش زي الكتاكيت البيضة. الكتكوت البلدي بيبقى له سن معين، بيبقى رفيع وخفيف فيه، ما بيبقاش مليان. بس برضو زي ما انت شايفة كده تعرفي ان الكتكوت بتاعك سليم ولا عيان ازاي، من النشاط والحركة واقباله على الاكل. انت عايزاه يفضل مقبل على الاكل، ما تخليش الاكل قدامهم طول الوقت. لازم ترفعي الاكل بالذات في وقت الحر من قدامهم ولو ساعة كل يوم، علشان يجوعوا وعلشان كمان جسمهم ينضف من السموم والمشاكل اللي فيه اللي ممكن تكون في العلف. انا دلوقتي باكلهم في المرحلة ديت، باكلهم علف تركيز 23 لسه، هما لسه يدوبك عندهم يعني م70. اتمنى ان يكون الفيديو استفدت بيه، وشكرا والسلام عليكم.